بسم الله الرحمن الرحيم. يا من يقلب الليل والنهار، يا من خلق الظلمات والنور، يا من جعل الظل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من لم يكن له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل، يا من له الحول والقوة، سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يسمع أنين الوالهين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يرى ندم النادمين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا دائم البقاء، يا غافر الخطا، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا رافع السماء، يا كاشف البلاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا غفار، يا ستار، يا قهار، يا جبار، يا صبار، يا رزاق، يا فتاح، يا علام، يا وهاب، يا تواب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من حفظني وكلاني، يا من وفقني وهداني، يا من أعزني وأغناني، يا من أماتني وأحياني، يا من آنسني وآواني. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من يحق الحق بكلماته، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا شفيع، يا سميع، يا رفيع، يا منيع، يا بديع، يا سريع، يا بشير، يا نذير، يا قدير، يا مقتدر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا حي قبل كل حي، يا حي بعد كل حي،
يا حي الذي لا يشبهه شيء، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي الذي لا يموت. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له نعوت لا تغير، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له جلال لا يكيف، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له كمال لا يدرك. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو خير الناصرين، يا من هو خير الفاصلين، يا من هو خير الشاكرين، يا من هو أعلم بالمفسدين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مبدئ يا معيد يا حفيظ يا محيط يا حميد يا مجيد يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من هو أحد بلا ضد، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا شفع، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو سلطان بلا عزل، يا من هو مليك بلا عجز، يا من هو موجود بلا مثل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من هو ذكره شرف للذاكرين، يا من هو شكره فوز للشاكرين، يا من هو حمده فخر للحامدين، يا من هو طاعته نجاة للمطيعين، يا من هو بابه مفتوح للطالبين، يا من هو سبيله واضح للمؤمنين، يا من هو آياته برهان للناظرين، يا من هو كتابه تذكرة للموقنين، يا من هو عفوه ملجأ للمذنبين، يا من هو رحمته قريب للمحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من جل ثناؤه، يا من لا إله غيره، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا يحصى آلاؤه، يا من لا يعد نعماؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا معين يا مبين يا أمين يا مكين يا متين يا شديد يا شهيد يا رشيد يا حميد يا مجيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا ذا العرش المجيد، يا ذا القول السديد، يا ذا الفضل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد الوعيد، يا قريبا غير بعيد،
يا من هو الولي الحميد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد، يا من هو أقرب إليه من حبل الوريد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده بصير، يا من هو بحوائج العباد خبير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرم، يا ذا البأس والنقم، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الذر والنسم، يا ملهم العرب والعجم، يا كاشف الضر والألم، يا عالم السر والهمم، يا من له البيت والحرم، يا من يخلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا عادل يا قابل يا فاضل يا فاعل يا كافل يا جاعل يا كامل يا فاطر يا طالب يا مطلوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من أنعم بحوله، يا من أكرم بطوله، يا من عاد بلطفه، يا من تعزز بقدرته، يا من قدر بحكمته، يا من حكم بتدبيره، يا من دبر بعلمه، يا من تجاوز بحلمه، يا من دنا في علوه، يا من علا في دنوه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يضل من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعذب من يشاء، يا من يتوب على من يشاء، يا من يصبر في الأرحام كيف يشاء، يا من يزيد في الخلق ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لم يزل رحيما، يا جاعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من جعل من الماء بشرا، يا من أحصى كل شيء عددا، يا من أحاط بكل شيء علما. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا أمجد يا أعز يا أجل يا أحق يا أبر يا أبد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا معروف من عرفه، يا معبود من عبده، يا مشكور من شكره، يا مذكور من ذكره، يا
يا محمود من حمده، يا موجود من طلبه، يا موصوف من وحده، يا محبوب من أحبه، يا مرغوب من أراده، يا مقصود من أناب إليه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا يحصي العباد ثناءه، يا من لا تصف الخلائق جلاله، يا من لا ينال الأوهام كنهه، يا من لا يدرك الأبصار كماله، يا من لا يبلغ الأفهام صفاته، يا من لا ينال الأفكار كبرياءه، يا من لا يحسن الإنسان نعوته، يا من لا يرد العباد قضاءه، يا من ظهر في كل شيء آياته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا حبيب البكائين، يا سند المتوكلين، يا هادي المضلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا أقدر القادرين، يا أبصر الناظرين، يا أعلم العالمين، يا مفزع الملهوفين، يا أنصر الناصرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مكرم يا معظم يا منعم يا معطي يا مغني يا محيي يا مبدئ يا مرضي يا منجي يا محسن. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا كافي كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبهه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا ينقص من خزائنه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من بيده مقاليد كل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء، يا من يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يقلب القلب إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو، يا من لا يغني على التحقيق إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، نجنا من النار. وأسألك بأسمائك يا كاشف يا فارج يا فاتح يا ناصر يا ضامن يا آمر يا ناهي يا رجاء يا مرتجى يا عظيم الرجاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا معين الضعفاء، يا كنز الفقراء، يا صاحب الغرباء، يا ناصر الأولياء، يا قاهر الأعداء، يا رافع السماء، يا كاشف البلاء، يا أنيس الأولياء، يا حبيب الأتقياء، يا إله الأغنياء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا أول كل شيء وآخرة، يا إله كل شيء وصانعه، يا رازق كل شيء وخالقه، يا فاطر كل شيء ومليكه، يا قابض كل شيء وباسطه، يا مبدئ كل شيء ومعيده، يا مسبب كل شيء ومقدره،
يا مربي كل شيء ومدبره، يا مكور كل شيء ومحوله، يا محيي كل شيء ومميته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس، يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أطاعه حبيب، يا من هو لمن أحبه قريب، يا من هو بمن أراده عليم، يا من هو لمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في حلمه حكيم، يا من هو في حكمه عظيم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في إحسانه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مسبب، يا مقرب، يا معقب، يا مقلب، يا مقدر، يا مرتب، يا مروب، يا مذكر، يا مكون، يا متكبر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا من شرح بالإسلام صدور المؤمنين، يا من أطاب بذكره قلوب المخبتين، يا من لا يغيب عن قلوب المشتاقين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من لا يخفى عليه شيء في العالمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من هو علمه سابق، يا من هو وعده صادق، يا من هو لطفه ظاهر، يا من هو أمره غالب، يا من هو كتابه محكم، يا من هو قضاؤه كائن، يا من هو قرآنه مجيد، يا من هو ملكه قديم، يا من هو فضله مقيم، يا من هو عرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا رب الأرباب، يا مفتح الأبواب، يا مسبب الأسباب، يا معطي الثواب، يا ملهم الصواب، يا منشئ السحاب، يا شديد العقاب، يا سريع الحساب، يا من له الإياب، يا غفور يا تواب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار.